والتفاؤل النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب الفأل. فإذا هناك معلم من معالم الوصول إلى التفكير الصحيح، أن لا تنظر إلى الأمور بيأس، بقنوط، بنظرة كما يقولون سلبية سوداوية، وإنما تنظر بتفاؤل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن هذا الدين بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء. قال العلماء: معنى قوله بدأ غريبا وسيعود غريبا أنه كما كان في أول البعثة وأول الرسالة بدأ غريبا ثم قوي وانتشر، فكذلك سيعود غريبا ثم يقوى وينتشر. وهذا يعطيك الفأل وحسن الظن بالله جل وعلا، وهذا مصداقه في قول الله جل وعلا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ومن الذي شهد بهذه الشهادة؟ الله جل وعلا. فإذا يكون من معالم تفكيرك فيما أنت فيه وفي المستقبل أنك تكون متفائلا محسنا الظن بالله جل وعلا، كما وعد الله جل وعلا أنه سينشر هذا الدين